tous, ravi de vous revoir, ça fait longtemps. Premier commentaire sur le match, c'est que je suis très content d'être là parce que c'était un grand match. هو مبسوط جدا انه موجود هنا في القاهرة ومبسوط بانه بيلعب ماتش مهم وكبير زي ده وان ده هو شايف ان ده ماتش مميز وانه هيحاول ان هم محظوظين ان هم بيلعبوا ماتش زي ده وان ده ماتش مهم جدا وهم متحمسين للماتش. Pour être déjà content de nous-mêmes, c'est très important. Alors pour demain, c'est vrai, comme tous les matchs, il y a un nul, une défaite. Et... OK, بالنسبة للسؤال الأولاني, هم أكيد فرصتهم أو هم حلمهم إن هم يا إما يكسبوا أو إن هم يتعادلوا, هيبقى أحسن بكتير من إن هم يخسروا. أكيد ما حدش بيتمنى إن هو يخسر. وإن هم هيحاولوا يعملوا اللي عليهم في أرض الملعب. بالنسبة لاستقبال الأهلي, لا, هم استقبلهم استقبال كويس جدا, ما كانش في حاجة وحشة أو حاجة. Ah, je réserve ça à mes joueurs d'abord. Bah, je dis tant mieux pour Al Hilal et tant mieux pour nous. C'est un grand match, donc il y a du monde sur le terrain, même si les supporters. هو شايف إن ده ماتش كبير وإن هم ما حالفهمش الحظ قبل كده إن هم يلعبوا في ماتش في كل عدد الجمهور ده, فبالعكس هو شايف إن دي حاجة كويسة حتى لو هم مش صحاب الأرض أو حتى لو الجمهور مش الجمهور بتاعه, فبالعكس إن هو يلعب في كل الجمهور ده دي حاجة كويسة وهو حابب يعيش الاختبار ده ويعيش الأجواء دي. J'espère montrer un bon visage et puis. I think everyone knows this is a big match for both teams. هو شايف ان ده ماتش كبير جدا وان هم متحمسين ليه وهم قدامهم 90 دقيقه في ارض الملعب وان حلمهم ان هم يكسبوا وهيعملوا اللي عليهم في خلال 90 دقيقه. Pray and hope that yeah, I'd say obviously we did, but اكيد ان هم خسروا الماتش, ان ده كان يعني كانت حاجه سيئه, بس هم لسه قدامهم الفرصه ما خلصتش وان لسه المجموعات ما انتهتش, فممكن الناس تكون شايفه ان فرصتهم ضعيفه او ان الموضوع كان سيء, بس لا, هو شايف ان لسه قدامهم فرصه وان ده تحدي كبير بالنسبه لهم وهم هيحاولوا على قد ما يقدروا يعدوا من الماتش ده. And yeah, I think everyone has seen the great improvement we've made, so I don't think it's a